سلام خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بنات غادي نشارك معكم من اروع الحلوة ديال الزمان ديال الغراف. غادي نوجدوها غير بالماء فقط، بدون بيض وبدون زبدة وبدون الحليب، كتجي من اروع ما يكون. غادي نشاركها معكم خطوة بخطوة. غير ما تنساوش ليا واحد ال like وبارطاجيو قناتي مع الاصدقاء ومع الحباب، فضلا وليس امرا. بسم الله. اول حاجة في الاناء غادي نحتاجو 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض، وغادي نحتاجو معلقه مع مرش ديال سنيده، وغادي نحتاجو 2 ديال المعالق ديال الزيت نباتيه، وغادي نحتاجو واحد الراس ديال المعلقة ديال الملحة لتصحيح الذوق. انا غادي نلبس الدقيق مع 2 ديال المعالق ديال الزيت النباتية. من بعد غادي نضيف ليه واحد الكيس ديال ال vanille. صافي غادي نعجنو غير بالماء فقط، والعجينه خاصها ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش مرخوفه، والعجينه ديالها خاصها تكون بحال الشكل ديال المسمن. من بعد ملي عجينا العجينة، والعجينه خاصها تكون ماشي مرخوفه بزاف وماشي قاصحة. صافي غادي نشكل فيهم الكريات قد مشماشه، يكون شوية صغيورين. انا خوتي خديت الكره الاولى سرحتها بشوية ديال الزيت النباتية وشكلتها على شكل طولي. صافي خديت الكاسرونه، ضروري البنات ديروا الكاسرونه ما ديروش المقله. وخديت هاد الاطار والنار تكون شوية متوسطه. غادي ناخذ الجراره اولا شي قطاعه وغادي ندير ديك الشرائح وما غاديش نوصلوها الاطراف كما كتشوفوا. كنتمنى الفيديو توضح لكم. كيجي هاد الحلوة ديال الغراف من ألذ ما يكون، كيجيو رائع رائع بزاف. صافي هنا غادي نهزوها دابا في الاطراف وغادي نحطها في داك الاطار. كتجي البنات هاد الحلوة من ألذ ما يكون. صافي غادي نشوفها غادي تشد في راسها، غادي نحيد لها داك الاطار، من بعد غادي نقلبها في الجهة الثانية. صافي هنا البنات غادي نستمر دابا في الحلوة ديالتي حتى نكمل الكمية ونتلاقاو ان شاء الله. وكنتمنى الفيديو يوضح لكم. هنا البنات من بعد ملي كملنا الكمية ديال الحلوة غادي ندير ليها شوية ديال الخطوط ديال العسل، وغادي نزينها بشوية ديال الكاوكاو concassé اولا اللوز concassé. وكتجي البنات هاد الحلوة ساهله ودغيا غادي تحضريها اقل من 10 دقائق، ما غاديش ياخذ منكم واحد الوقت طويل. ايوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالتي ديال الغراف. كتجي البنات هشيشه وكتجي رائعة بزاف وما كتشربش الزيت نهائيا. غادي توجديها اقل من 10 دقائق، دغيا غادي توجديها. المكونات تزيدها، ما تنقص المكونات. البنات ودايقه في قناتي، كنشكركم على الكومونتيرات وعلى اللايكات اللي كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى الفيديو اخر تبيو. يلا بالسلامة عليكم.